بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم يا البنات. اليوم جبت لكم أنجح وأضمن طريقة لصناعة العسل المنزلي ناجح 100%. في مرميطة نفرغ 4 كيسان سكر بسعة 250 مليلتر، نحركهم ونحطهم على نار متوسطة ونبقى نحرك فيهم حتى يرجع كراميل سائل. بعدها نزيد نفرغ 3 لترات وربع ماء مع التحريك المستمر حتى يذوب الكراميل. بعدها نخليوه يطيب على نار متوسطة حتى يشكل لنا رغوة لمدة ساعتان. بعد ما تبدل لون الرغوة للون الأحمر نطفيوه عليه ونخليوه يبرد لمدة نصف ساعة. شوفوا لي يا البنات القوام اللي تحصلت عليه. نتمنى يعجبكم وما تنساوش دعموني بلايك واشتراك للقناة، والسلام عليكم.